حكايات هدى سلطان ورأس السنة، عريس سبعيني واليونانيين غنوا لها تعيش هدى سلطان. عندما جاءت هدى سلطان إلى القاهرة بحث عن المجد والشهرة، لم يكن أخوها محمد فوزي الملحن والفنان والمطرب المشهور غير راضي عن ذلك وحاربها، وطلب من أصدقائه المنتجين والمخرجين عدم توفير أي فرصة عمل لها. تعقدت أمورها ولم تعد قادرة على تسديد إيجار الشقة اللي استأجرتها، فأشفقت عليها إحدى جارتها ودعتها لقضاء رأس السنة عندها، وإذا بها تفاجئها بأن تعلن الحضور إن هدى سلطان ستغني. وحاولت هدى الاعتذار ولكن دون جدوى، فقدمت بعض أغاني أم كلثوم ولمحت بين الحاضرين المخرج نيازي مصطفى وزوجته الفنانة كوكا، فاجتهدت في الغناء والتعبير بالانفعالات. وبعد الغناء أخذتها جارتها إلى غرفة لتقول لها خبر خاص، ففرحت هدى ظننا منها أن نيازي مصطفى طلب منها أن تحدثها عن العمل معه في أحد أفلامه، ولكن كانت المفاجأة مؤلمة عندما أخبرتها بأن عمدة بلدها العجوز صاحب 70 عام يريد أن يتزوج، فرفضت وانصرفت غاضبة. ولكن في اليوم التالي حدثت المفاجأة، فقد اتصل نيازي مصطفى بجارتها وطلب منها مقابلة هدى سلطان، وعرض عليها العمل معه في أول فيلم في حياتها الفنية 6 الحسن لتكتب سطور المجد فيما بعد. في عام آخر حل عيد رأس السنة، وكانت حينها هدى مصابة بالأنفلونزا، فقرر زوجها النجم الكبير فريد شوقي عدم الخروج للاحتفال بهذه المناسبة ليبقى إلى جوارها، ولكنها صممت أن يخرج للاحتفال وتحاملت على نفسها مؤكدة له على أنها تريد الخروج معه للاحتفال، وأصرت على ذلك. وبالفعل ارتدت ملابس صوفية ثقيلة وخرجت بصحبة وحش الشاشة يتجولان بالسيارة في شارع الهرم. وفي الطريق اكتسبتهم ضجة كبيرة بأحد الملاهي الذي اشتهر بكثرة رواد من أبناء الجالية اليونانية الذين كانوا يحتفلون برأس السنة هناك، ولم تتوقع هدى سلطان أنهم يعرفونها. وما أن كادت تجلس هي وزوجها الفنان الكبير فريد شوقي حتى ارتفع هتاف أبناء الجالية اليونانية يحيونها باللغة العربية قائلين تعيش هدى سلطان، وتجمهروا حولها يطلبون منها أن تغني، وفشلت في إقناعهم بأنها مريضة واضطرت أمام إلحاحهم أن تغني لهم، واتفاجئت بتجاوبهم وحبهم للأغاني العربية. ثم لقنها قائد الأوركسترا اليوناني مطلع أغنية يونانية مشهورة، وما كادت تغنيها حتى ضجت الصالة بالتصفيق والهتاف. عزيزي المشاهد، لا تنسى لايك والاشتراك في القناة مع تفعيل الجرس ليصلك كل جديد. مع أجمل ورقة تحياتي وتحية أسس الثقافة ومعلومة، تابعونا.